مرحبا بكم في قناة المعرفة والحياة. اشترك في القناة وفعل الإشعارات بالضغط على الجرس، ولا تنسى الإعجاب ونشر الفيديو. منكوع الزنجبيل فوائد صحية عديدة لا تعد ولا تحصى. الزنجبيل يحصل على الزنجبيل من جذور النبات، والذي له سيقان مورقة وأزهار خضراء مصفرة، وتعد المناطق الدافئة في آسيا هي الموطن الأصلي له، كالصين واليابان والهند والعديد من الدول، لكنه الآن يزرع في أجزاء من إفريقيا وأمريكا الجنوبية. يستخدم الزنجبيل في المجالات الطبية بالإضافة إلى إعداد الأطعمة والمجالات الصناعية. متابعين الكرام، لا يعتد بهذه المعلومات كمرجع طبي، ودائما وأبدا يجب علينا استشارة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان. ففي المجال الطبي يدخل في علاج مشاكل المعدة مثل الدوار أثناء الحركة، وغثيان الصباح والمغص والغازات والإسهال، ومتلازمة القولون العصبية والغثيان الذي قد ينتج من علاجات السرطان، أو الغثيان والتقيؤ بعد العمليات الجراحية، وفقد الشهية أيضا. كما أنه يساعد في علاج حالات مرضية أخرى وعلى نطاق واسع. فالزنجبيل يتميز باحتوائه على مواد كيميائية مضادة للالتهابات والغثيان، فيستخدم للتخفيف من آلام والتهاب المفاصل الروماتويدي، والتهاب المفاصل، وآلام الحيض. ويستخدم العصير الطازج منه للمساعدة في علاج الحروق، أو الزيت المصنوع من الزنجبيل، وتطبيق مستخلصه على الجلد يمنع لدغات الحشرات. أما في مجال الأطعمة والمشروبات فيستخدم الزنجبيل بمنزلة واحد من التوابل، وفي المجالات الصناعية هو مادة معطرة في الصابون ومستحضرات التجميل. كما تستخدم بعض المواد الكيميائية الموجودة في الزنجبيل مكونا في الأدوية والمضادات للغازات ومضادات الحموضة. منقوع الزنجبيل. إن الأدوية العشبية تحتاج إلى المزيد من الأبحاث والدراسات لإثبات استخدامها بالشكل الصحيح والمناسب، ومنها الزنجبيل ومنقوعه الذي يوجد له الكثير من الاستخدامات لكن لا تضمن صحتها أو فاعليتها. ومن الفوائد المحتملة لمنقوع الزنجبيل: يعزز من شفاء الأمراض لأنه مضاد للالتهابات. تعد الالتهابات من الاستجابات الطبيعية للجسم نتيجة للعدوى، فتحدث بسبب الجراثيم أو التعرض لمواد كيميائية أو بسبب سوء التغذية، لكن النوع المزمن منه يضر بالجسم ويتخلص منها عن طريق تغييرات في النظام الغذائي أو أسلوب الحياة المتبعة. وقد يساعد الزنجبيل في شفائها ومنعها عن طريق خصائصه المضادة للالتهابات، وبحسب الدراسات فإنه يخفف من الحساسية التي تسبب الالتهابات. إذا ظهرت إحدى الدراسات أن الأشخاص الذين تناولوا مكملات الزنجبيل يوميا قد خف الألم العضلي بعد التمرين، وقد ينتج ألم العضلات في الكثير من الأحيان من الالتهابات. يملك تأثيرا مضادا للأكسدة، والتي تمنع الإصابة بأمراض القلب والأمراض التنكسية العصبية مثل الشلل الرعاش والزهايمر والسرطان وأعراض الشيخوخة. فهذه المضادات تحارب آثار الإجهاد التأكسدي وتلف الخلايا. فبعض طرق أساليب الحياة قد تزيد من حالات الإجهاد التأكسدي كشرب كميات كبيرة من الكحول أو التدخين أو التعرض لضغط مزمن، مما يجعل الجسم ينتج الكثير من ذرات الأكسجين النشطة. فيشرب الزنجبيل أو المشروبات التي تحتوي على مضادات الأكسدة لمنع مكافحة الآثار السلبية للأكسجين النشط والإجهاد التأكسدي. كما أثبتت دراسات أخرى أن هذه النبتة تمنع أو تبطئ الفشل الكلوي، وقد تساعد في إبطاء نمو الأورام والسيطرة على بعض أنواع السرطان. يساعد في عملية الهضم والتخفيف من عسر الهضم والغثيان والتقيؤ، حيث الزنجبيل يساعد في السيطرة على مستويات السكر في الدم وتحسينها لدى المصابين بمرض السكرية. وأثبتت الدراسات أن الزنجبيل قد يصبح علاجا واعدا للمخاوف المرضية أو الأمراض التي قد تنتج بسبب مرض السكري المزمن. يحافظ على مستويات الكوليسترول في الدم، إذا أظهرت الدراسات أن هذه النبتة تقلل من الكوليسترول الضار في الدم والتقليل أيضا من الدهون الثلاثية في الدم، بذلك فإنها تقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب. يساعد في فقدان الوزن. قد يساعد منقوع الزنجبيل في تعزيز إنقاص الوزن الزائد عند اقترانه بنظام صحي غذائي وممارسة التمارين الرياضية بانتظام، إذا أثبتت الدراسات أنه يمنع السمنة. وبحسب دراسة أخرى فإن الرجال الذين تناولوا مشروب الزنجبيل الساخن بعد تناول الطعام قد شعروا بأن بطنهم ممتلئة لمدة أطول،
ويحافظ على نسبة السكر في الدم، وبالتالي يمنع الإفراط في تناول الطعام. يعزز رطوبة الجسم. يساعد تناول الزنجبيل في الحفاظ على رطوبة الجسم، وبالتالي دعم الصحة العامة للجسم، حيث شرب كوب منه يوميا صباحا أو في أي وقت خلال اليوم بشكل منتظم يساعد في ترطيب الجسم. العناصر الغذائية في الزنجبيل. يحتوي الزنجبيل على مجموعة متنوعة من الفيتامينات والمعادن الضارية لصحة الجسم، كما أنه يحتوي على الجنجرول، وهو المركب النشط فيها الذي يتميز بخصائص مضادة للأكسدة قوية ومضادة للالتهابات، وقد ربط بالعديد من الفوائد الصحية للجسم. بذلك فإن 100 غرام من الزنجبيل الخام قد توفر للجسم ما يلي: 80 سعرة حرارية، 17.8 غرام من الكربوهيدرات، 1.8 غرام من البروتين، 0.7 غرام من الدهون، 2 غرام من الألياف الغذائية، 415 ملغرام من البوتاسيوم، 0.2 ملغرام من النحاس، 0.2 ملغرام من المنجنيز، 43 ملغرام من المغنيسيوم، 5 ملغرام من فيتامين سي، 0.2 ملغرام من فيتامين بي 6، 0.7 ملغرام من النياسين، 34 ملغرام من الفسفور، 0.6 ملغرام من الحديد. كما أنه يحتوي أيضا على كميات صغيرة من الكالسيوم والزنك وحمض البنتوثيانيك والريبوفلافين والثيامين. الآثار الجانبية لمنقوع الزنجبيل. إن منقوع الزنجبيل يعد آمنا لمعظم الأفراد، لكن قد توجد بعض الآثار السلبية لبعض الحالات، وتجب استشارة الطبيب قبل تناوله، إذ أنه يتداخل مع أدوية تمييع الدم. لهذا فالأشخاص الذين يتناولون أدوية مميعة للدم يجب عليهم استشارة الطبيب قبل تناوله. أما في الحالات الأخرى الطبيعية فقد يسبب حدوث آثار جانبية تشمل الغازات وألم في البطن والإسهال وحرقة في المعدة. كما أن استخدام الزنجبيل أثناء الحمل في علاج الغثيان والتقيؤ قد يزيد خطر حصول مضاعفات تشمل ما يلي: الولادة المبكرة أو ولادة قبل الوقت المتوقع، تشوهات الولادة، انخفاض في حرارة